السلام عليكم واهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو جديد اليوم جبت لكم حويجات صيفيه، كنتمنى انهم يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش دائما من les likes ديالكم ومن التشجيع ديالكم ومن ال partage، وشكرا لكم. غادي نبدا معكم اول جلابه، هي هذه صيفية زوينة غزاله، كتجي خفيفة على في اللبسه مبرده. هنايا كما كتشوفوا راني خدمت ليها هنايا القب مغلف، اختاريت لون من الالوان اللي في الارضية ديال الثوب، ودرت هذا اللوين هذا راه جا زوين، ودرت ليه هاد الصديفات هادو، وهنايا حتى الكميمات خدمتهم ليها بحال القب. هنايا جاو الكميمات طرواكا، يعني ما جاوش كمام طوال. جليبه صيفية نتوما البنات، ها البازي ديال هاد الصيف هذا. اللي بغات شي حاجة كنقول لها مرحبا، دوز عندي الخاص، راه كنخيط بزاف ديال الموديلات، جليلبات، قفيطنات، اي موديل. شوفوا لي هذا الموديل. بالنسبة لهذا الموديل هذا كيجي ال col ديالو croisé بحال هكا. هذا الموديل هو اللي خارج هذا العام في هذا الصيف هذا. بالنسبة للثوب راه ثوب مزيان، ثوب ديال الخيط digital هو اللي كيتلبس في هذا الصيف، يعني كيجي جليلبات، كيجي هكا قميصات خفاف بالراندا، كيجي هكا كسيوات، يعني اي حاجة حطيتيها في هذا الثوب هذا كيجي زوين ومبرد. بالنسبة للناس اللي كيسافروا دابا وكيمشيو للبلاد، يعني بغاو يخرجوا ولا شي حاجة للبحر، يعني هذا الثوب هذا كيتماشى مع هذا الصيف، زوين خفيف. واللي بغات شي موديل ولا بغات شي بياسه بحال هكا مرحبا، راه الثمن جد جد مناسب. بالنسبة للثمن راه جد مناسب. كما كتشوفوا هنايا راه فيها les plis لتحت، هنا فيهم les fronces، والكميمات فيهم عر هكا كما كتشوفوا، فيهم عر الباندا، دايرة لهم عر ال poignée هنايا خفيفة. اللي عجبتها شي حاجة بغات شي حاجة راه تسكرينيها ودوز عندي الخاص ويكون على الخير ان شاء الله. شوفوا لي هذا اللون هذا حتى هو غزال، اللوينات ديالو صيفية، لوينات خفاف، حتى هي بحال اللبسه اللي صورت لكم قبل، اللوين ديالها غزال تبارك الله. كتشوفوها نتوما راه فيهم حتى les fronces من التحت. هذيك سيوه يعني ديال الخريجه مبرده. حدك كتفرجي في الفيديو ما تنسيناش من واحد ال like، حطي لينا واحد البصيمه الله يجازيك بخير، كتشجيع القناة، وهذاك ال like باش يوصل يزيد يطلع الفيديو ويوصل للناس اخرين. كما كتشوفوا راه القناة راه باقا صغيرة بزاف، وشكرا لكم. وهاد البنات حتى هي راه نفس الخيط نفس الثوب، غير هنا كيبقى هنايا صوبت هذه بالسفيفه. بالنسبة شوية مرة شوية كبيرة الامهات اللي بغات تفرح ميمتها في هذا العيد. نتوما البنات راه بالحزام، الحزام راه ولاو كيلبسوه دابا كلشي، عيالات بنات، دابا رجع موضة الحزام المجدول، كلشي رجع موضة بالقفيطنات. هذه غير بيجامه عادية بالسفيفه بحال هكا، نقول بالصحة والراحة لمولاتها. اللي بغات شي حاجة دوز عندي الخاص، غنخلي لكم رقم الهاتف على الشاشة. وشكرا لكم على حسن المتابعة، وكنقول لكم اللي شاف الفيديو يقول لي واش الضو مزيان، لان كنت كنصور من قبل كيقولوا لي الضو عندك ناقص ما كيبانش التصوير مزيان. بغيتكم تحطوا لي شي تعليق يكون زويون، واش الاضاءة مزيانه ولا مازال ناقصه. وشكرا لكم والسلام عليكم، ان شاء الله فيديو جديد.